اهلين نور. هلا هلا. صباح الخير. صباح النور. شلونك؟ طيبة؟ الحمد لله. ها ايش عندك؟ منور المكان بوجودك اليوم. تسلم. لا ماكو شيء، بس جاي اشوف خالد. ايه خالد تمام، انا موجود بمكتبي اذا بغيتي اي شيء. تسلم تسلم ما تقصر. مساء الخير. مساء النور. يا هلا حبيبتي، بس سؤال، استاذ خالد ما لقيته بمكتبه، تعرفين وين اقدر القاه؟ اي توني شفته بمكتب استاذه ريم. ريم؟ زين، وين مكتب استاذه ريم؟ شفتي هالممر؟ اي. تكملين سيده تلقينه بوجهك. زين مشكورة حبيبتي. العفو. Thank you. ايش فيها ايدك؟ لا لا تحاتي، ماكو شيء، طقه خفيفة. نور، نور نور نور، انت فاهمك. خالد عوفني عوفني، شفت بعيني ايش تريد تبرر؟ كنت رايح اخذ الشاحن من عندها.